Re mes amours. Alors كيما قلت لكم في le live، راني حنغيب عليكم شويه، bon ماشي بزاف، mais bon ان شاء الله نعاود نولي بالرباح، نطلع عليكم بالرباح ان شاء الله. Même نتوما ان شاء الله الحاجة اللي راكم تمنينها في حياتكم ربي يحققها لكم ويسهلها عليكم. ما نسيتكمش الحاجة اللي قلتها لكم قبيله، الحاجة اللي تحقوها ولا n'importe حاجة اللي نقدر انا عليها، soit في ال domaine ديالي soit خارج ال domaine ديالي، je suis là على راسي وعينيا. نحط لكم les mails تاعي لهنايا، تقدروا توصلوا لي ال message تاعكم. سما ما نقراش دركا، نقرا غدوه ان شاء الله، ما تكسروش كاع راسكم. الحاجة اللي نقدروا عليها تاع خير رانا هنايا، on est là باش نتعاونوا بيناتنا. حاجة واحدة اخرى، ان شاء الله البقية تاع الايام هادو اللي قعدوا تاع رمضان الكريم ان شاء الله نجوزوه بالصحة والهنا، ان شاء الله نسمعوا غير الخير، وان شاء الله كل حاجة تتبدل في بلادنا، وان شاء الله n'importe quel واحد عنده objectif ولا projet ولا حاجة ربي يسهلها عليه. هذه هي، وتهلاو بين بعضاكم. و دوكا ما عليا نقول لكم ادعوا لنا، ادعوا لنا، ادعوا لنا ربي ينجحنا وربي ينجح كل واحد راه حاب يوصل l'objectif تاعو. ان شاء الله ربي يجيب ساعة الخير ان شاء الله. تهلاو لي بزاف في روحتكم.